ويانا جبناها وجت. ويانا جبناها. السلام عليكم متابعين حبايبي الكل والجميع. يعني شكرا لكم لمتابعتكم، وان شاء الله كنا خفيفين الظل عليكم. وبعد فترة وعناء ما نقول طويل او تعب كبير حصلنا على الدرع. اتصلت بي الشركة وجابوا لي الدرع، درع 100,000. شكرا لكل من ساهم ويانا. وصل لي المندوب بالليل، جاب لي الدرع، وقلت خلنا نتصل بالوليد بدون لا مفاجآت ولا اي شيء. تعالوا وياي. طبعا بالحقيقة اختصرت عليكم كل الاحداث. الجندي المجهول، هذا التصوير كله واقف عليه. لا والله قسم الناس ما تعرف يجوز ويانا، بس هذا مصورنا عمي. هاي البطلة، هاي ام الانجاز، هاي البطلة. راح امثل. يلا. بالكم. بعد انقطاع كانت مريضة، الحمد لله على السلامة. الله يسلمكم. طبعا هذا منتظر بن علي شاكر. يا علاوي ممثل يقول هذا غير من يا علاوي. علاوي. يا روح ممثل، اقرا يا انت روح. ممثل. هذا درع اجى الدرع اجى درع اجى. عرفت انا التالي. حبيبه زيت ويوم. مو هسه مو هسه، تعال تعال قوم رضاوي. هذا رضاوي البطل، هذا علي شاكر ولد. طبعا درع بس ليش الدرع تستاهلين بس انت. بكرم الكبير، ميسي السوداني، ولا واحد ياخذك بمسلسل سعد جوني. يكفينا انا ماشي على انت اي والله. يكفيني والله. هلا. تعال ليوني. هاي ليوني. اوقف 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 اوقف. ها. هاي ليوني. بس تعالي تعال تعالوا. ها صورتين ها صورتين. شيل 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 يا طويل العمر، شيل شيل يا طويل العمر، شيل شيل البطولة، شيل شيل البطولة، شيل شيل الذهب، شيل شيل الغالية، شيل شيل الكوبا، شيل شيل الموندو، شيل شيل العالم، شيل. الشيخ ليونيل ميسي هنا في استاد لوسيل وسط حضور الأنصار المشجعين المتعاطفين المنافسين، الكل حبوا هذا السيناريو. ويانا جبناها وجت. ويانا جبناها وجت، ويانا جبناها وجت، ويانا جبناها. هسه يقول هالشيء. هو لا من نشرب يقبون على المواكب.